السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، مرحبا بكم مرة ثانية في فيديو جديد. إذا اليوم إن شاء الله غيكون فيديو ديال لا ليكتور لا باج 175. إذا إن شاء الله في لونيتي 6 لو توريزم. إذا أول حاجة غادي نبداو إن شاء الله بلوبجيكتيف ديال هذا الدرس. إذا لوبجيكتيف ولا الهدف ديال هذا الدرس هو identifier un texte narratif ou repérer des éléments de la narration. إذا هذا هو l'objectif ديال هذا الدرس إن شاء الله. إذا غنبداو عنوان الدرس هو arriver à دخلة. arriver à دخلة، الوصول، arriver الوصول إلى مدينة الدخلة أو الداخلة. إذا غنبداو nous sommes arrivés à دخلة. إذا نقرأ قراءة أولية ومن بعد غادي نشرح النص. nous sommes arrivés à دخلة dimanche vers 15 h avant d'arriver au port. On a vu d'énormes bateaux de pêche. 5 personnes sont tout de suite montées sur notre bateau. Elles ont toutes noté beaucoup de choses sur des papiers. Le douanier a visité notre bateau et après, il nous ont donné l'autorisation d'entrer au Maroc et dans la lagune du Dakhla avec notre bateau. Le lendemain, nous sommes partis très tôt pour remonter la lagune. Je suis content car je vais faire de la planche à voile. Papa espère pouvoir sortir sans qu'il souffre. Maman trouve son bonheur. Elle peut lire l'endroit est super. La mer est belle. Il y a 2 trampolines, une balançoire. Il y a d'autres enfants en vacances. Hauteur, c'est le désert de sable. إذا هذه القراءة الأولى بالنسبة لهذا النص. الآن غادي نديرو قراءة مع الشرح. نشرحو كلمات صعبة باش الكل يفهم المغزى من الدرس. إذا arriver الوصول إلى الدخلة. arriver الدخلة، الوصول إلى الدخلة. الدخلة هي واحد المدينة كاينة في الصحراء، كنا كنعرفوها، هي مدينة سياحية كيجيوها الناس من مختلف أنحاء العالم. إذا وأيضا هي مدينة معروفة بالصيد البحري، وأيضا معروفة أيضا بالسباحة للسيرف. إذا حنا غادي قبل ما نشرحوا النص أول حاجة كيقول لكم الأستاذ هو observez bien l'image. observez bien l'image، observez les photos et lis le titre. إذا كيقول لك قرا النص، قرا لو تيتر. لو تيتر هو العنوان arriver الداخلة. وتيقول لك دو كوا فا بارلي سو تيكست، في نظرك شنو علاش كيهضر هذا النص. اذا غادي تقول نتا لو تيكست بارل اذا باغ اكزومبل دي فاكونس، اذا باننا كنشوفوا السباحه ولا السكي، اذا سكي فوق الماء، اذا غنقولوا دي فاكونس، دي سبور، اذا هادي سبور دو سكي، وايضا سور لو دو لا بلاج. اذا هذا هو ممكن نقولوا اذا هذا هو الجواب. des vacances, des sports sur l'eau de la plage. إذا غنمروا الآن إلى الشرح ديال النص. شرح النص. arriver الداخلة، قلنا الوصول إلى الداخلة. nous sommes arrivés à الداخلة، نحن وصلنا الداخلة ديمونش الأحد vers 15 h مع 3 مساء. avant قبل d'arriver au port، قبل الوصول إلى البور هو الميناء. on a vu رأينا، on a vu رأينا d'énormes bateaux، مراكب ضخمة de pêche، مراكب ضخمة للصيد. 5 personnes، 5 أشخاص sont tout de suite، في نفس اللحظة أو في نفس الوقت، montés، صعدوا sur notre bateau، صعدوا فوق المركب. elles ont toutes، elles هنا تتعود على الفيمينا، إذا هاد لي 5 personnes هما كلهم إناث. ont toutes noté
سجلوا. إذا توت نوتي سجلوا بوكو الكثير دو شوز، كثير من الأشياء سجلوا معلومات، يعني مجموعة من الأشياء سور دي بابي على أوراق، سجلوا مجموعة من الأشياء على أوراق. لو ديوانيي، شكون هو اللي ديوانيي؟ هو رجل الديوانة ولا تنقولوا ليه رجل جمارك. الجمارك هو اللي كيراقب السلاح وكيراقب، كيكون عنده واحد اللبسة مثل اللبسة ديال البوليس، وكيراقب الموانئ اللي كيدخلوا ولا الموانئ اللي كيخرجوا، كيراقب السلاح كيراقب. اذا تيتسمى لو ديوانيي. لو ديوانيي ا فيزيتي، رجل جمارك زار نوتخ باطو، زار الباخرة. اي ابخي، وبعد ذلك ils nous ont donné، أعطونا l'autorisation، الرخصة d'entrer au Maroc، رخصة الدخول للمغرب. et dans la lagune، وفي يعني لا ليغون هو ديك البحيرة اللي كتكون فين كيتحطوا البواخر ولا لا ليغون دو الداخلة، في ديك البحيرة ديال الداخلة avec notre bâton. لا لو لوندومان، إذن الغد يعني غدا. nous sommes partis très tôt، ذهبنا باكرا pour remonter la lagune، يعني فكرنا أننا نمشيو نشوفو ديك البحيرة لا ليغون، مشينا نشوفوها. je suis content، أنا فرح، أنا سعيد ولا أنا فرح. car، علاش أنني car لأنني على السبب je vais faire de la planche à voile، لأنني سأمارس رياضة ركوب الأمواج. car je vais faire de la planche à voile. la planche à voile هي رياضة ركوب الأمواج. شنو هي رياضة ركوب الأمواج؟ هي هذه اللي تنشوفوها، ها هي الصورة. بابا أبي espère، يتمنى pouvoir sortir sans ticket surf. إذا أبي يتمنى أن أخرج طائرته الورقية، يتمنى أن يخرج طائرته الورقية. شنو هي الطائرة الورقية؟ هي هذه. مامون trouve son bonheur، أمي وجدت سعادتها. elle بوليغ، سعادتها في يعني بأنها ممكن أنها تقرأ بهدوء. l'endroit est super، قالك المكان رائع. l'endroit est super، المكان رائع. la mer est belle، البحر جميل. il y a deux trampolines، قالك هناك جوج ديال الترامبولين. الترامبولين هما ما عرفتش كيفاش نشرحهم لكم. كغون طوات دو تري افون. اذا هو كاين الشرح هنا لتحت حتى نساليو نعاودو نرجعو نشوفو شنو هو الترامبولين. اون بالونسوار عارفينها شنو هي الارجوحه، يعني كنقولها بالعربي الارجوحه ولا كنقول لها بالدارجه الدواحه. il y a d'autres enfants، وهناك ايضا اطفال اخرون. en vacances، يعني في سفر ولا في رحله. auteur دايرين، اذا auteur هي دايرين بنا. شنو دايرين؟ سي لو ديزير دو سابل، صحراء من الرمال، دايره بنا صحراء من الرمال. اذا هذا فيما يخص قراءه النص مع الشرح. الان غنحاول انني نقرا النص بالنسبه للناس اللي صعب عليهم انهم يقراو كلمه بكلمه. اذا غنبداو على بركه الله. arrivé à Dakhla. Nous sommes arrivés à Dakhla dimanche vers 15h. 15h كنجمعوها 15h avant d'arriver au port. on a لا ليزون عندنا هنا on a كنقولها on a حيت عندنا ان. on a vu d'énormes bateaux de pêche. 5 personnes sont tout de suite. هادي تنجمعوها تنقولوا sont tout de suite montés sur notre bateau. Elles ont toutes noté beaucoup de choses
sur des papiers. Le douanier a visité notre bateau et après ils nous ont donné l'autorisation d'entrer au Maroc. Et dans la lagune de Dakhla avec notre bateau. Le lendemain, nous sommes partis très tôt pour remonter la lagune. Je suis content car je vais faire de la planche à voile. Papa espère pouvoir sortir son kitesurf. Maman trouve son bonheur. Elle peut lire. L'endroit est super. La mer est belle. Il y a deux trampolines, une balançoire. Il y a d'autres enfants en vacances. Hauteur, c'est le dessert de sable. اذا هذا بخصوص القراءه بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش يقراو. بغيت نعطي واحد المعلومه هنايا بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش يقراو وبغاو يتعلموا يقراو يخليوها لنا في التعاليق ديالهم، وان شاء الله الا شفنا ناس بكميه كبيره انهم ما كيعرفوش يقراو وعندهم صعوبه في القراءه غنحاول نلخص فيديوهات خاصه لتعلم القراءه الفرنسيه وغنخليهم ان شاء الله في القناه ديالنا باش الناس اللي بغات تعلم وتجدد القراءه ديالها الفرنسيه تشوف الفيديوهات ديالنا وتعمل الافاده ان شاء الله. اذا دابا الان غادي نمروا لهنايا بعض الكلمات عاطينهم لينا مشروحين. اذا هنا عندنا اون لاغون شنو هي؟ Entendez d'eau de mer séparée du large par une étoile bande de sable. إذا هو étendue d'eau، إذا هو امتداد الماء. البحر مفروق عن البحر، إذا séparé، إذا مفروق du large par une étoile bande de sable. إذا كيكون البحر مفروق يعني مفروق البحر على الرملة. إذا هذا هو اللي كيهضروا على لا لاغون. لي كيتيسيرف هو واحد الماتيريال، هو أدوات اللي كنتمكنوا بها غليسي سور لو سيرفاس دو لو، يعني ممكن نتزلقوا بها على الماء. إذا ها هي توازي مع واحد البلانشه. اذا كتكون عندنا هنا واحد البلانشه، اذا كاينه في هذه الصوره في الاعلى كاينه كتكون عندنا واحد البلانشه وكنزلقوا بها باش كنشدوا الماء. اذا هذيك هي اللي كتسمى الكيتوسيرف. بالنسبه لا ترامبولين، لو ترامبولين هو غران طوال طوندي افيك دي ريزور سور لاكيل اون روبوندي. اذا ممكن انكم تبحثوا على هاد لا ترامبولين. اذا انا ما عرفتش كيفاش نشرحها لكم بالطريقه ديال العربيه. إذا بالنسبة غندوزو إن شاء الله الجزء j'observe et je découvre. إذا أولا observe les photos et lis le titre. observe les photos et lis le titre. إذا هذا كنا جاوبنا عليه، شفنا لي فوتو وقلنا شنو هو لو تيتر اللي هو لا ريفيير داخله. دو كوا بارل سو تكست. إذا عطيتها لكم بالنسبة للسؤال الأول. إذا ها هو نعاودو نشوفوه. des vacances de sport sur l'eau de la plage. إذا هذا هو الجواب. إذا غنمروا الآن للتمرين رقم 2. اش كيقول التمرين رقم 2؟ à qui renvoie nous dont nous sommes arrivés. قال لك على من يحيلنا نو، يعني علاش شكون هاد نو sommes arrivés، شكون حنا اللي نو sommes arrivés. إذا اش غنقولوا؟ إذا كاين لو غارسون كي راكونت اي سي بارون. إذا كاين هذاك الشيء علاش قال نو نحن. إذا ها هو الجواب au garçon qui raconte et ses parents. إذا يحيلنا نو، إذا هذيك نو كنمعنيوها على
le garçon qui raconte et ses parents. إذا غنمروا للتمرين رقم 3. De quelle ville s'agit-il dans ce texte؟ إذا أين مدينة كيهضر عليها النص؟ إذا très facile. Il s'agit de la ville de Dakhla. إذا تيتحدث لنا النص عن مدينة الداخلة. إذا ها هي الجواب. Il s'agit de la ville de Dakhla. Il s'agit de la ville de Dakhla. إذا غندوزو جو لي جيكري أقرأ وأكتب. Qu'aime l'enfant qui raconte؟ ماذا يحب الطفل؟ كيم l'enfant qui raconte. ماذا يحب الطفل أنا؟ ماذا يحب الطفل؟ كيم l'enfant qui raconte. اش كيحب الطفل في هادشي اللي كيعاود عليه؟ إذا ها هو الجواب. il aime faire de la planche à voile. يحب ركوب الأمواج ولا ركوب هذيك السيف اللي كنا كنهضروا عليها. كيم سون بابا. اش كيحب الاب ديالو؟ اش كيحب؟ اذا فير دو سيرف. اذا ايضا الاب ديالو يحب السيرف. اذا ها هي الجواب. فير دو سيرف. اذا كيم سا مامون. اش كتحب الام ديالو؟ اذا في نظركم اش كتحب المامون لا مامون ديال هاد لوتور؟ اذا ام لا ليكتور. ايضا هي كتحب القراءه. اذا ها هي ام لا ليكتور. اذا هذا هو الجواب. ام. اذا هذه ا. aime la lecture. إذا غندوزو للتمرين 7. de combien de paragraphes se compose ce texte؟ إذا يمكننا نقسمو. قالك شحال من فقرة يمكننا نقسمو هذا النص. إذا هذا النص هذا ممكن نقسموه إلى 4 فقرات de 4 paragraphes. إذا ce texte compose par de 4 paragraphes. إذا de 4 paragraphes. ندوزو للتمرين 8. إذا التمرين 8 كيقول دون ان تيتر ا شاك باراغراف. إذا كل فقرة غادي نعطيوها باراغراف ديالها. إذا أنا هنا حاولت أنني نعطيكم دي باراغراف بالنسبة لهذا كل تيتر بالنسبة للباراغراف. إذا باراغراف 1 لاريفي الداخلة. باراغراف 2 بما أنهم كيهضروا لنا على الديوانة ورجل الديوان إذا غنقولوا للديوان. باراغراف 3 إذا vers la lagune. و paragraphe 4 les loisirs de mes parents. يعني الهوايات ديال الأبوين ديالي. إذا هذا بالنسبة للتمرين 8. غندوزو للتمرين 9. التمرين 9 اش كيقول كي راكونت سو فواياج. قالك شكون اللي كيعاود هاد على هاد السفر؟ ان غارسون او ان في. و بوركوا واش ولد ولا بنت وعلاش؟ إذا غادي تعطيونا انديسين. ضروري ما نعطيو واحد المعنى ولا واحد شي حاجه من النص اللي كتبين واش ولد ولا بنت. اذا في نظركم شكون اللي كيعاود واش بنت ولا ولد؟ اذا سي فاسيل سي ان غارسون. اذا ولد اللي كيعاود. علاش؟ لانه في واحد الجمله قال جو سوي كونطون. ماشي قال جو سوي كونطونت. لو كان قال جو سوي كونطونت غادي نعرفوها واش بانها فتاه. ولكن قال جو سوي كونطون دونك هو سي ان غارسون. إذا ها هو الجواب. سي ان غارسون. علاش؟ كار قال جو سوي كونطون سي با جو سوي كونطونت. إذا غتكتبوه جو سوي كونطون. إذا هذه خاطئة ماشي في لأنها خصها تكون عندنا هنايا دو فيمينا. تري بيان. الآن عندنا كي a donné l'autorisation aux touristes d'entrer au Maroc. قالك شكون اللي كيعطي الرخصة للسياح باش يدخلوا للمغرب؟ إذا في نظركم شكون اللي كيعطيهم؟ سي تري فاسيل لا دوان. إذا الديوانة هما اللي كيعطيو الرخصة لا دوان. إذا هما اللي كيعطيو الرخصة باش لي توريست يدخلوا للمغرب. إذا مشاهدي الكرام هذا فيما يخص صفحة 175. كنشكركم على حسن المتابعة ديالكم. فرصة قادمة إن شاء الله. إلى اللقاء.